هيا وينكم؟ هيا كلمني حبيب من الهامبورغ، صفر شاخو البطو متاع جان، سبق عائلته على الطيارة، هو معناتها يحب يلعب تاع الكريبة فارغة، مشي يتفرهد على روحه، حب كريبته معاه. Bon, c'est pas grave. قلت له وينك؟ صحيح وزلت خط البارح. قال لي مازالوا 500. قال لي هاني شاد الصف، ها وخوك شاد الصف. قال لي شوش واقفين قدام بيت. قلت له ترى وريت يا خويا يا خويا يا خويا، راه رابط 7 بساكل، حاسب 7 بساكل، فهمت؟ بكل الحبال spéciaux، فهمت؟ وفريجيدير الاخر. شبيك يا ولدي؟ وين مروح التوغو؟ وين مروح؟ اعطيني البلاد اليوم في افريقيا تستحق الزبله هذه متاع الزبل، وبعد تقول ديوان عطلنا. انت تعطل في الديوان، انت تعطل في عائلتك، انت تعطل في الكياس، انت تمرضوا في زبوبنا بزب ورمى جبال الخرد والميزيريا متاع الزبي. Mais c'est insupportable الزب، معناتها حتى العينين متاع العباد تتعب وتمرض. فضايح متاع الزبي، فضايح. شنية المزية؟ شنية العصبة اللي جايبها مروح بها لتونس؟ يا حسنة les années 70 متفاهمين. اليوم تدخل على جوجل تعرف السوم العصبة اللي جبتها، الخمج اللي مروح بيه متاع الزبي. اخي حملة نظافة تنظفوا في البلدان اللي متقدمة entre parenthèses، وتجيبونا في الخمج الغادي مروحين. شبيك؟ اش مش تصلح واش مش تنيك؟ قال لي لا، نهز باش ساعات مرات انا نصلحو غادي ونعاود نبيعو. تعاود تبيعو، يذلك مذلك، يذلك مذلك. انا جماعة هذوما متاع الزبي برجولية، واحد في الديوان نيك نيك، رجع ارجع نيك منين جيت. الزبي ارجع بدبشك يا الزبي، وينش تحط هذايا الزبي؟ فريجيدي شبيك جايب frigidaire؟ Mais ça va pas؟ Non، تلفز وزبي، شنو الزبي؟ مروحش تفرهد ولا مروحش تعمل commerce انت يا الزبي؟ عملوا له licence import export، اعطيوه يا خلص باتينتا وشوف الزبي. ما ينقوت الزب، والله شيء يردد. هاي bonnes vacances ويو.